دونك فين وصلتوا في الكود د لانفورماتيك؟ شي واحد ياكتيفي الميكرو يقول لي. وصلنا لي زون مونتي. ما عرفتش واش انت صوتك ما مسموعش ولا انا اللي عندي كونيكسيون خويا. صوت ما سمعتكش مزيان. الكوداج دي نومبر نيجاتيف داك. دونك شفنا لا سيمين بروشين، شفنا لا سيمين ديرنيير بلوتو، شفنا الكوداج بينير دي سيستيم ولا لا باز ديسيمال، لا باز هكزاديسيمال، لا باز اوكتال ولا باز بينير. داكوغ. دونك انا صوتي مسموع مزيان. ما عرفتش الدراري الاخرين مازال ما صحبوش. زين تردد 8 كيلو. دونك قبيله طلبت منكم تبارطاجيو معايا لي كور. صراحه كانت حاجه مفيده باش نعرف فريمون لي ديتاي ديال كل كور. اللي لاحظت ان الكور ديال لينسا تقريبا متشابه، غير هو كاين الاختلاف اللي كاين في الترتيب ديال لي شابيتر. كل واحد باش كيبدا، كاين اللي كيبدا بالاركيتكتور ولا اون بيتيت انتروداكسيون شويه كيدخل في الكوداج بينير، كيدخل في الكالكول في لا باز بينير، كيدخل في اوسي لي نومبر غولاتيف ولي نومبر ا فيرغول. ومن بعد عاد كيدوز لي بور لوجيك، وكيدوز لاركيتكتور ديال البروسيسور وكيف ولي روجيستر ديالو لي ميموار ديال البروسيسور وكيفاش كيفونكسيوني البروسيسور من الداخل. واوسي كيكون واحد لانتروداكسيون ولا مهم كان في لي كور اللي شفت كاين واحد دير واحد الجو دو اللونغاج اسامبلور. اللونغاج اسامبلور اللي هو قريب جدا للونغاج ماشين. داكوغ. دونك كل واحد باش كيبدا، كاين اللي كيبدا بهذا اللونغاج اسامبلور حتى هو لونغاج دو بروغراماسيون مي ما بقاش كيتوتيليزا بزاف. الاستفاده منه هو نفهمو فريمون كيفاش يخدم البروسيسور ولا كيفاش كان بروغراميو بلونغاج اسامبلور. ومن بعد عاد ندوزو. داكور داكور. دخل من التيلي، ماشي مشكل بحال هكا.
واش نفس محمد واش نفس الايميل؟ دونك هنا دونك زياني وهذا زياني. ربما التحقوا كاملين. دونك قلنا ابارتيغ ديال لي كور لي سيرتو لي شفنا ان كل واحد باش كيبدا. دونك حنايا غادي نتبعوا واحد السيستيم اللي او فان كونت غادي نقراو جميع لي شابيتر اونصومبل. الوغ كيبقاو الناس ديفيستي كيقراو اون بتيت انتروداكسيون على لاركتيكتور دورديناتور، شويه د الكوداج بينار وكيدخلوا ديريكت في الالغوريثميك والبروغراماسيون سي. مي لا بقاو معنا غادي يستافدوا اكثر. مي هاد لا سيونس هادي راه ديستيني لي دو الناس ديال فيستي والناس ديال الانسان. دونك دونك شفنا قبل لا ريبريزونطاسيون ou la différente représentation, la mode de représentation de l'information. Donc les données traitées par l'ordinateur peuvent être de différents types, texte, la nombre, etc. Donc l'ordinateur qui m'a qui traiter بزاف الانواع des informations. Donc les informations ils sont toujours représentés et manipulés par l'ordinateur sous forme binaire, donc sous forme de 0 et de 1. داكشي علاش غادي نبازيو في هذا لو شابيتر على الكالكول بينير الكوداج بينير. D'accord. Donc l'architecture utilisant l'arborescence ou la présence de courant tube au transistor. Donc كما كنعرفوا le langage binaire basé على ديزاكتيفيو الميكرو اللي عطيكم السر تيجي يهضر شي واحد غادي اكتيفي الميكرو باش ما بقالناش راسيو. Donc le codage binaire basé sur des nombres 0 et 1. Donc 0 équivalent l'interrupteur ouvert. Donc l'interrupteur ouvert يعني ما كاينش الضوء. 0 électricité et 1 le nombre 1 équivalent l'interrupteur fermé. Donc le courant كاين. Donc on a le courant égal 1 مثلا et le courant I égale à 0. هادشي علاش كنستعملوا الكوداج بينار في l'ordinateur. هادشي اللي كيسينيفي. Donc toute information sera traitée comme une suite de 0 et 1. L'unité d'information est le chiffre binaire 0 ou 1 que l'on appelle le bit. Donc les différentes bases اللي كنا شفنا البينار كيعتمد لا باز ديالو هي من 0 ل 1. Octal donc 0 1 2 3 jusqu'à 7. Donc c'est 8 nombres. Décimal كيحبسنا حد 9 هو اللي كنوتيليزيو والهكزاديسيمال عندنا من 0 حتى ل 9 وكنكملوا A B C D E F حتى ل 15. دونك F équivalent ل 15 و A équivalent 10 nombre 10. هنا علاش ما كملناش بارقام pour la simple raison باش ما نزيدوش في لونكومبرومون ديال لا نيميراسيون باش تعاود ما نكتب واحد جوج ديال الارقام ولا عدد مكون بجوج الارقام. انا باغي باش نختصر الكتابه نعوض هذا الرقم بواحد الحرف معين اللي هو ا تبعت ا بي سي دي او. دونك هذا لو طابلو اللي ديجا كنا شفناه كيفاش ندوزو من سيستيم لسيستيم.
اولا باز دونك هنايا نبداو بالديسيمال 0 1 2 3 جوسكا 14. آه، غير ليكرون. Donc voilà, on a la base décimale من 0 jusqu'à 15. Donc l'équivalent de la base décimale, la base binaire. Donc la base binaire, on a 0, équivalent 0, 1, équivalent 1, comme 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, jusqu'à 1, 1, 1, 1, équivalent le 15. Donc نفس الحاجة بالنسبة للوكتال. كنبقاو 0 1 2 3 jusqu'à 7. à partir du 7 كنبداو في 1 0 1 1 jusqu'à 1 7 l'équivalent ل 15 بالنسبة للديسيمال. l'équivalent ل 1 1 1 بالنسبة للبينير. بالنسبة la base hexadécimale. Donc, on a 0, 1, 2, 3 jusqu'à F. On a F, l'équivalent de 15, et D équivalent 13, etc. Donc, on a le décimal, la base se compose de 10 chiffres, من 0 à 9. Donc, هنا كيعطينا غير la logique كيفاش كنحسبوا في لا باز ديسيمال. هنا ديجا في هاد لا بارتي هادي. دونك هنايا لا لوجيك باش كندوزو اولا باش كنحسبوا في لا باز قلنا ديسيمال. دونك كنديرو 0 1 حتى 9. ابارتيغ دو 9 كيتسالاو لي نومبر كي كونستيتيو هاد لا باز هادي، وكنبداو ا 0 عاوتاني 0 وكندوزو l'étape suivante. Donc 1 0 1 1 jusqu'à 9 9. دونك عاوتاني كندوزو 0 0 كنينيسياليزيو وكنبداو عاوتاني 1 هي الصون عندنا. دونك نفس الحاجه بالنسبه لا باز بينير. عندنا 0 1. دونك لا باز سو كومبوز قلنا من 0 et 1 seulement. دونك اللي سالينا كنبداو ا 0. دونك 0 وكنديرو 1 هنايا. دونك عاوتاني هنا كنديرو 1 1. دونك كنساليو لا باز ديالنا عاوتاني كنديرو 0 0 et 1. داكور. في لا باز اوكتال. دونك 0 1 jusqu'à 7. دونك فاش كنساليو لا باز ديالنا كنبداو عاوتاني 0 1 اكسيتيرا. دونك لا باز 16 من 0 كنبقاو غاديين 1 2 3 حتى 9. كنزيدو مازال ما ساليناش ا بي سي دي حتى الاف. فاش كنساليو واحد اف كنبداو ا 0. دونك 0 اولا 1 0 كنبداو 1 1 وحنا غاديين. دونك هذا هو لا لوجيك كيفاش كنحسبوا لي نومبر في ديفيرونت فاز. دونك بازي سور لو ميم برانسيب. فوالا. دونك هنايا في لا باز بينير نفس الحاجه. دونك هاد الديابو كيقول لنا نفس الحاجه. غادي نمشيو هنايا باش نديكومبوزيو لو نومبر دو بويسونس. دونك هنايا كيفاش نمشيو من ديسيمال لبينير. هذا هو الهدف هنايا. دونك كيفاش كونفيرتيو من لا باز
ديسيمال بينير. دونك عندنا بزاف ديال الطرق. الطريقة الأولى ولا تراديسيونيل هي لا ديفيزيون. عندنا في المثال لو نومبر 50 ولا 155 لا باز ديسيمال، بغينا نحولوه لا باز بينير. دونك لا ميثود هي أننا كنجيبو هاد لو نومبر هذا كنديفيزيو باغ دو. دونك هنايا لا ديفيزينا باغ دو دونك 15 غادي يعطينا دونك 7 غادي يسقى لنا 1 دونك 7 دونك غادي يسقى لنا هنا 1. دونك غادي نوليو نديفيزيو هاد 77 باغ 2. دونك غادي نلقاو شحال فيها 3 33. دونك كتعطينا دونك 33 كتعطينا 66. دونك شحال بقات لنا هنايا 1 غير 1. داكوغ. دونك 7 موان دونك 7 فيها هنا 3. دونك 3 غادي يسقى لينا 1 ولا 6 غادي يسقى لي 1 غادي 7. دونك شحال قلنا هنايا غادي يسقى لنا 8 Oui. 16. دونك هنايا جوست لا ديفيزيون. دونك 1 2 غادي يسقى 1 و 18 19. غادي نديفيزيو عاوتاني باغ 2. دونك شحال عندنا 9 9. غادي يبقى لنا فوالا 1. دونك غادي نديفيزيو هنايا عاوتاني غادي نلقاو شحال قلنا 4 غادي يبقى لنا 1. دونك غادي نديفيزي باغ 2 غادي يعطيني 0. هنايا غادي نديفيزي باغ 2 غادي يعطيني 1. دونك 0. دونك لو بيت هنايا لو بلي فور هو هذا لو بيت لو بلي فور. هنايا لو بيت لو بلي faible. داكوغ. دونك هنايا في لا كونفيرسيون كنبداو من هذا. دونك دي 0 0 1 1. هنايا شنو درنا Sur 0. ouais 0 1 et 1. D'accord. Donc voilà la première méthode pour convertir la base décimale la base binaire. Donc la deuxième méthode خصني نكون عارف juste les puissances ديال 2. donc ندير واحد petit tableau. La méthode valable
مسيو تقدر تعاود معنا هاد لا ميثود اللي درتي ما فهمتش مزيان كيفاش وي تكتب. داكور. دونك عندنا 155 داكور. دونك غادي نديفيزيو باغ 2. دونك 155 divisé par 2 غادي تعطيني هنايا 77. 77 إلا ضربتها بجوج دونك تعطيني هنا 154. دونك شحال تبقى لي واحد. غنحتفظ بهاد الواحد داكور. عاوتاني هنا غادي نديفيزي باغ، غادي نبقى غادي بحال هكا. دونك 77 مقسومة على جوج دونك غادي تعطيني 38. 38 ضربناها بجوج كتعطيني 76. كتبقى 1 حتى هي كنغارديو داكور. دونك عاوتاني كنديفيزي باغ 2 دونك كتعطيني 19 داكور. 19 جوج 38 دونك كندير لا ديفيرونس كتبقى لي 0 كنغارديها. عاوتاني كندير باغ 2 واش كاملين يطلع لكم لو طون ريستون؟ ضروري نكملوا لا ريونيون مي ما عرفتش السبب صراحه. غنشوفوا لا بقات لنا لا ريونيون سينون نعاودو اكتيفيوها ونعطيكم ليها. دونك هنايا نديفيزيو باغ 2 دونك كتعطينا 9 هي 18 كتبقى لنا 0 اوسي كنديفيزيو باغ 2 كتعطينا 4 كتبقى لنا 1 نغارديوها. عاوتاني كنديفيزيو باغ 2 2 في 2 كتعطيني 4 دونك 0 اي 2 مقسومة على 2 كتعطيني 1. 1 في 2 هو 2 كتبقى 0. دونك هنايا لا لوجيك باش نخرجوا هاد لو نومبر بينير. دونك الهدف باش ما ننساوش هو نكونفيرتيو هاد 155 ديسيمال اللي هي ديسيمال في لاباز ديسيمال نرجعوها في لاباز بينير داكور. دونك قلنا هذا هو لو بيت لو بلو فور دونك هو اللي غادي يكون على الشمال داكور. هو باش نبداو هو نبداو بهاد لو بيت هذا 0 غنتبعو بهذا 0 غنتبعو بهذا 1 0 0 1 et 1 داكور. مفهوم هادي؟ مسيو واش ديما كنبداو بداك الرقم الباقي الاخير؟ حتى يخرج فوالا فوقاش كنحبسو فاش كيخرج لنا هنا واحد داكور. داكور. دونك هنايا دونك هذه هي لا ميثود. الا بغينا نديرو لا كونفيرسيون ديالنا كنقسمو على جوج بحال هكا. دونك الا كنا عارفين مسيو علاش ما بديناش بواحد؟ مسيو علاش ملي كنقسمو على واحد غادي يبقى لينا لو غيست واحد وهو اللي غنبداو به؟
Voilà, donc, voilà, كنحبسوا pardon. دونك ما كنحبسوش هنايا باردون هنايا كنديفيزيو حتى هاد ال1 باغ 2 دونك 1 باغ 2 كيعطينا هنايا 0 0 في 2 كتعطينا 0 كيبقى لنا 1 دونك هذا هو لو بيت لو فور وكنكتبوه هنايا داكوغ دونك هنايا كنساليو حتى كيبقى لنا 0 حتى كنوصلوا لهاد الزيرو هذا في لوبوسيون هنايا إلا بغينا نتأكدوا بغينا نحولوا هاد لو نومبر بينار لو نومبر ديسيمال دونك إلا بغينا نديرو لا كونفيرسيون انفيرس دونك عندنا 1 0 0 1 0 0 1 1 داكوغ دونك عندنا كنبداو دائما هذا كنسميوه لو بيت 0 هذا لو بيت numéro 1 donc le bit numéro 2 le bit numéro 3 4 5